لحلو، المقطع هذاك اللي غنيتو شنو هو؟ هذاك واعر. انا بكاني. هذا قلت لك الجوع والبوط جراره. إيه؟ والعود عطشان ويشوف. عمى. واه واه. عود عمى. وهذاك في الرصاص الطريق. تاع صح، والاله الموسيقية هذيك واسمها؟ يا اختي اشتهرت بزاف، هذاك لما شفت ساكسو راه جايبها مخلي. كل واحد. l'harmonica. l'harmonica. واه على اسمها؟ l'harmonica. مونيكا بيلوتي. تشبه لاموني. لاموني. كل هذا فن وكل واحد وش يحب، نقول له الله ينجحك في صح، كل واحد كل واحد الهواية وش تاعو. يحب. حتى ال public تاعنا فنان، سبحان الله. ما شاء الله. الله يبارك. يلا اذا نروحوا ربما ال replay الاول، نروحوا نشوفوا هذا المقطع، نشوفوا مروان، نشوفوا مقطع وفي البلاطو نعاودوه. لا sur déjà place، كل واحد دوك درنا place. لكم. المهم ماشي تاع صفعه. لا لا، لا، لا. بصح كاينه شعبون، نروحوا نشوفوا شعبون. يلا هي وال replay الثاني لمروان، هذا الاول للحلو، اعطونا ال replay نشوفوه. الله، اذا ال replay الان مع الحلو وسالي. يعاود يلعبها كاع هادي. ويلا. شوية شوية، يلا. شكون الاول؟ ها انت اللي جيت جيت. عندها. لا انت كنتي فايده صح. ما عطيتوليش تحشيش. ساكس يسموك حاجة ارج. bonjour. عجبني قلع فمي بصح معليش. هاي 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 هاي. oui oui. ياك سموك؟ je m'appelle صوفي، عيطوا لي صوفي. معليش شخصيك؟ oui. عند من جيتي؟ جيت عند mon oncle parce qu'il a eu un petit garçon، donc je suis venue pour باش نحمد له. طهروه؟ Oui oui، si tu veux، oui. يا على بالك انا مربي القناين. إيه؟ ما تكثريش عليا هاد الصوالح. Pourquoi؟ زعما صوالحك صوالحك. اه d'accord. تستحقيني عيطي لي نجي فز نجي نلوز. اه d'accord، merci، t'es gentil. En fait نبدا نهضر معاك بزاف en français، tu vas rien comprendre. ياه. كان نهضر معاك بزاف الفرونسي ما غاديش تفهمني. نجيبوها من التالي. واه. شتي مسلسل تاع الحب. oui. يتلاقوا ومن بعد كاين بوشيره بخير عليه وبوشير ما عندهاش. oui d'accord. ودائما ما يقبلوش نهربوا انا وياك. يلا كان هذا شعبون لحلو وسالي، نروحوا نشوفوا الان ال replay الثاني ونشوفوا شكون يعاودوا. replay واعر alors. قبل ال replay واعر نترحموا على الناس اللي ماتوا، كاين بزاف الله يرحمهم. اللي ماتوا وردية. اللي شفناهم دوكا، oui الله يرحمهم. رشيد فارس. رشيد رشيد فارس وورديه الله يرحمهم ويوسع عليهم. و je suis tellement fan de عثمان عليوات، انا تحبين تقيه كيما يما حبيت تقيه y a aucun problème، بصح احتراما لعثمان عليوات وربي يطول في عمره انا ما نقدرش نلعب هذا. يلا عثمان عليوات تديه. انا ما لحلو. نلعبش. واعر شوية. انا واعر. احتراما معليش معليش، حنا انا لهنا replay. أنا يما حبيت يلا. تقية، y a يما aucun حبيت problème. تقية. مروان لحلو عثمان ووسيلة ولا سالي؟ وسيلة وردية. ونوردية. وسيلة روحي انت ويما. وسيلة وردية. يلا وردية. بصح وسيلة. ال coach ندخلوه هو اللي يلعب رشيد فارس. معليش نلعب انت رشيد فارس، ما شافش تشوف ال replay شفتو؟ قالوا بالك تقية. اي حبيت تقيه، روح تقيه في حوايج برا، ماشي تقينا في تاعك ما الطوموبيل. تنساش بلي انا هنا. هيا روحوا يلا replay 2024. يبدا مروان. يما حبيت نتقيه. استنى بابا وليدي، انا جبت لك تشبشاقه. نجي تقيه تم. لا لا ما تجيش، قعد تم. اصبح حبيت تقيه، رحت تقيه بعيدة، ما تنساش بلي راني هنا. يما ولا ولدك. واش دخلك وش به وليدي؟ ايه قلت له نعت لك طبيب اللي عنده ولاد خيره يعالجوا في الحبات قمح، وانت تخدمي؟ واش دخلك يا راك تقول لي ما تجي، علاش تجيبي وليدك؟ انت اللي ترفد لي الفاليزات بالبابور للدار. هذه صعيبة هذه صعيبة. يلا مروان. مع العلم. حنا on est des grands fans تاع عثمان عليوات، وعباك والله زعما que ce soit انا ولا هو ولا كاع يعني احنا on est prêts، والله زعما لو كان هو يشوف فينا برك on est prêts، زعما يولي حنا نخلصوا باش نلعبوا معاه، ما نخلصوش. والله. ولا غير والله يا انيسه، والله. انيسه، انيسه، سمحوا لي من هذا المنبر نتمناو الشفاء لماما مسعوده حمزة غولي، ونقولوا له ربي شافيك وربي يطول في عمرك انت مع عثمان عليوات. بارك الله فيك. وكذلك كي ولاد même حتى صالح اوغروت، صالح اوغروت ربي يشافيه ان شاء الله، والله راه في قلوبنا كذلك، وربي يشافينا كاع الفنانين هادو. وانا قلت لك ce genre de comédien ولا ce genre d'acteur، والله je parle très sérieusement، انا personnellement je suis prêt زعما دراهم اللي نربحهم à droite à gauche نخلصهم هما ونتعلم. والله non، logique logique، سالي واش زعما c'est logique، c'est logique، تحبي ولا تكرهي، زعما كي نشوفوا روحتنا هكا زعما on est loin par rapport، ماذا بينا نتعلموا هكذا. on est loin. supposons نتخيلوا عثمان عليوات a décidé de reprendre le travail، décida يعاود يولي ويخدم. يدير casting كاع دزاير كاع ويدير. معليش، يدير casting، يدير واش حب، راه عندنا. بصح مع les prix اللي رانا نسمعوا فيهم، كاين certains comédiens دروك اللي راهم شايعين، نسمعوا 800، 900 مليار. يا اختي، لا قال لك عثمان عليوات 50 مليار ما تشوكاش. باش يكونوا لا لا logique، دوك الا ولا هذا مليار هذا الاخر، انا نهضروا على عثمان عليوات. est-ce que tu trouves que c'est logique que des comédiens اللي بداو درك juste parce que عندهم quelques followers وعندهم رصيد انستغرامي ولا يديو هاد les sommes؟ دوكا انا كيما يقول لك اللي يدي هذوك les sommes نقولوا ربي يزيد له ان شاء الله، لكن tant que كاين sponsor وراضي والناس راضية باش تخلصهم. بصح سالي، بصح سالي كان y a un barème، سمح لي، s'il y avait un barème à respecter زعما ولا par rapport à l'expérience ولا حاجه، دوكا الى راهم يقترحوا عليهم هاد المبالغ. يعني راهم قادرين يخلصوا. زعما دوكا هذا اللي جاب انستغرام لما يقول لهم لا لا، يقول لهم يا سالي، فهمتني. سالي، لهنا جريتينا الموضوع انه عثمان عليوات ماشي به les sommes تاع الفنانين اللي اعتزل. oui، c'est des principes، c'est des عنده ظروفه اللي اجبد روحه. انيسه، عثمان عليوات احنا والله tellement fans تاعو، بحثت عليه هذاك بلي خاطر كنت في باب الزوار، هو يريح في بزاف في باب الزوار، كنا في centre commercial، كان قاعد في واحد القهوه، كانوا يتصوروا معايا دراري صغار هكذايا، انا نتصور فرحان نضحك معاهم منا، والله ودرت وشفت عثمان عليوات، شافوني، شاف بوخالفه، بوخالفه ساحلي صاحبي شافوا، والله حكمتني واحد la panique، قلت لهم يا جماعة ما تقدروش تتصوروا معايا، حشمت، والله غير حشمت، قلت لهم انا لازم دوك نروح نتصور مع الاستاذ ونقعد معاه ولو كان نخزر فيه برك. شوفي، وشافني وباكي il aurait pu يقول لي ما نعرفكش و normal وعادي ولا شكون انا، eh ben قال لي عرفتك ولا بالي وكمل وليدي، وعباك c'était des mots اللي والله ما نساها طول حياتي. شغل قلت له يا استاذ احنا تشهينا زعما يا ولو عباك شنو الغول الحلم تاعي زعما يكون هو يهضر وانا نحط قهوة برك ونروح يا سي، والله زعما et ça m'a marqué. ها par exemple كي نهضروا على كي يكون فنان كبير كي يدير لك un geste صغير هكذا يقعد فيك كبير، كيما هذاك الفنان الكبير اللي كي يقيسك في صغرك تقعد لك حياتك كاع. c'est vrai. الحمد لله، الحمد لله. فعثمان عليوات في كل مرة وصويلح كما يقول لك الزمن الجميل، هذوك المسلسلات والافلام اللي داروها ماذا بينا يعاودوا يوليو من الباب الواسع. ويشفي. c'est tout à fait normal que اليوم نلقاو حنا دوكا public كبر بهاد الايقونات، كبر بهاد les têtes، c'est tout à fait normal que اليوم نلقاو public exigeant، c'est normal دوك public كيشوف يقول لك هذه جياحه، من حقه يا خويا رو كبر بعثمان عليوات يا صاحبي. مع الكبار. ايه شغل. حتى صالح اوغروت كذلك. ربي شافيه. نعم. انت ça va، كان عندك la chance باش تورنيت مع يعني مع العمالقه. الحمد لله، oui. مع صالح كيما تعلمت عليهم حاجات تما احتكيت بهم. oui، كان ليا الشرف والحمد لله، جيت كبير شوية في l'âge وقيله، دوكا mine de rien كي تولي صح la première séquence تاعي عندها واحد 16 سنة ولا ça fait très longtemps. كان ليا الشرف انه تعاملت مع فريدة صابونجي الله يرحمها، مع كذلك باهيه رشدي، bien sûr باهيه رشدي، كذلك مسيو رماس الله يرحمه. اول séquence تاعي كانت في نور الفجر مع المخرج تريباش، كنت صغير، نوريك وكان غادي معايا الصور راحت لي. يعني كان لي شرف انه تقدر تقول تفرط في الجيل اللي راهو موراك. باك واش صرا لي انايا، انا شغل جيت في الوسط بين الجيل القديم، voilà، جيت زعما هكذايا مور جماعة تاع سالي وقبل هادو ما جدد، شغل في الوسط. شغل انا دوكا كي نتلاقى مع un jeune تاع دوكا نحكي له شوية زعما، سامحي لي دوك نكمل ونجي عندك، نحكي له شوية على عفايس اللي عشتهم كما قلتي انايا. كي تشوف انت صويلح maquillé ولا تشوف، bon كي نقولوا maquillé معناتها باش نتورنيو، كي تشوف انت زعما فريدة صابونجي كيفاش تكونسونطري. مدام باهيه راشدي كيفاش حكم ال texte تاعها، à quel moment يديروا la sieste، les détails. كنت نتبع كيفاش ياكلوا، كيفاش هذاك être artiste ماشي غير في الكاميرا، c'est طريقه كيفاش يعيش. c'est toute une conduite. oui، تفضلي دوكا وسيلة ولا عندك؟ نطلب من la régie يبعثوا لنا الصورة تاع انيسة شايب، زبير بالحر ومروان القروابي كي كانوا des mineurs. هات نسخاش. نهضروا ولا ما وجدوها؟ دقيقة برك. اكي هيا. انا نذكركم انه فقر الدم كنت هنا، خاطر ما كانوش يخلصوني مليح من الاخر. ناضوا ايام جد وجد جميلة بزاف. انا وجوز مع انيسة. حبيت نعاودوا بك الصورة باش نشوف زميلتي انيسة. نطلبوا بال zoom zoom. zoom zoom. الله يبارك انيسة شايب. وزبير بالحر ثاني لي بالمناسبة نتمناو الشفاء للابن تاعو كذلك. ان شاء الله. بصح مروان راك raccord وشنو استسمنت شوية. لا غالب لا غالب، هذه هي يا اختي، رحت لمرحلة الكامومبير ولا oui سمنت شوية، c'est vrai ما كاش باك. كنا في tournage كان عادة مروان عادة معايا كي يكون في tournage يكون كيما مكان سالي، وانايا نكون مع الضيف يكون منا كيما راهو مروان اليوم ضيفي. ضيفه. alors d'habitude يقعد في مكانك سالي، وانايا لهنا راني concentrée مع الضيف، بصح انا هاد العين راهي تشوف لهنا واش راه صار. ولا على بالي مروان على بالي بلي حب يدير الكلمة ولا عنده حاجة باش يضحك. انا وين هو ما يهضر ما والو، وانا راني منا مع الضيف، بصح منا نشوف مروان يزغد. نزغد. انا غير نشوف مروان يزغد على بالي بلي كاين phrase حابة تخرج. راهي كاينه une phrase راهي حب يقولها ولا يدخل في. non mais par exemple هذيك l'expérience حنا كذلك زدنا تعلمنا منها. شوفي جميع expérience، جميع هكا même قاعدة مع ال public ولا شوف لازم جميع حاجة تعيشها تتعلم منها. اذا تروح كاك تعيش حاجة وما تتعلم والو، اعرف بليك عايش فيه باطل. من الاخر باش واحد ما باك c'est vrai qu'on a des fois عندنا ندامات des fois. شوف جميع حاجة صرات لكم مكتوب ربي سبحانه، جميع حاجة تصرا لازم تتعلم منها، وكنا قصرنا عليها. bien sûr انت كي رحت لقطر ثاني تعلمت منهم. قطر هذوك تعلمت منهم غير دراهم، واش تعلمتي يرحم باباك تما؟ ما بيه تماك الزوالي فيهم مسكين مسكين عنده فيراري. اي non قطر رحت نشوف فريق الوطني و même temps c'était très bonne expérience. بصح مروان c'était la première fois نشوف غراب ولا صقر، واش يربي هما واحد صقر عنده هذاك بلي يقيموه اكثر من بنادم. هذاك صقر عنده passeport، première fois غير passeport تاع صقر. مروان هوليوود هذا والله العظيم. وعلى بالك بالمناسبة l'entraîneur تاع صقر زعما هذاك اللي يونطريني صقر زعما يجي للدار عند هذوما اللي لاباس بهم، شحال يدي في سمانه؟ بدراهم ناقص 180 مليون. اي قسما بالله يا زالي. ما شاء الله. ها ما قلتش خلاص جيبوها. انا حبيت نولي مدرب تاع صقور بصح ما عنديش امكانيات يعني. والله انا خطره قعدت بالك 3 mois وانا ندريسي في واحد صقر كي طلقتها عندي في الدار خدمته غاية كيما يخدموه، طلقتها عندي في البلاصة وين نسكن كانت كاينه حجله هزي خليتها يشوف فيها مليح، طلقتها موراها رفدها وطلع فوق شجرة كلاها مسح فمه ومش عارف وين راح. ثم كيما هذا يدريسي هذا تعطي له 180 مليون. بصح سمحي لي، بصح صقر تاعهم زوالي ماشي صقر كيما تاع باك. شوفي صقر تاعهم تماك عنده كان جيعان هو، عنده الكرش صقر تاعهم بالكرش ولا باس به. هو كان جيعان مسكين راح كلا الحجله وهرب. سمعي وفحت الان هما لحقوا يربيو سبوعه و c'est devenu شغل زعما. مروان انت مع مواقع التواصل الاجتماعي، مروان من الناس اللي يتبعوه ويحبوا les stories ديالو، بصح مروان عندك هذيك تاع الروح الرياضية، انه حتى في les questions اللي يبوزيوهم لك تدخل معاهم في اللعب، وحتى هذيك واش صرا في مواقع التواصل الاجتماعي تاع l'équipe nationale جا يتخامس مع طفل صغير انت oui المدرب الجديد اللي نحياه بالمناسبة. انا قتلتني في هذاك. معليش ياك عندنا مونتاج منا يقدروا يجوزوا الفيديو، ما عنديش كاع. هاي شوف يدي، لا عاود ولي للدور. معليش يعاودوا لنا المقطع. شوفي كيفاش حرقني. هذه اول لقطة دارها المدرب في الجزائر. تبعه ليك يدي مسكينه. هيا عاود ولا لك ça va. عاود ولا لي بارك الله فيك. هيا مزيان. هذاك انا دوك حنا لعبنا مباراة عرضوا شوية مخرجين عرضوا هكا لعبنا كي تعرفي لعبنا مع les anciens joueurs. انا شوف جا ربحنا هذاك ربحنا ماركيت زوج والله ما نكذبش انا هنا عندي حبيبي. بصح المدرب جا انا مع الاول ما عقلتوش بدا يخمس معنا. بدا يخمس معنا انا حسبت لي يعرفني ولا والله ما على باليش بديت نيماجيني قلت بالك انا في بلادو نشوف بيبيش ولا ما على باليش. انا رميت يدي. ونلقاها قعدت في السماء، قلت معليش واحد ما يشوف، دورت راسي كاع les caméras تاع الدنيا، National Geographic وكانوا تما. انيسة قعدت هكذا شغل لقيت un appel en absence تاع 5 سنين، حسيت واحد البرد. ومن بعد قلت دوك واش راح يدير؟ انا من الولد صغير، هو بدا بالولد صغير. شوفي بدا بالولد صغير ومن بعد خمس لي خمس معايا، يعني بارك الله كي فيك. خمس معاك واش كان الشعور؟ يعني حتى دموع، يعني كانوا هناك دموع. لا لا، mais تاوعنا bien sûr واش داروا؟ حكموني غير كي ما خمس وكوباوها هكذاك. واش عليك؟ mais انا لا لا، انا ساليت، تقول لك انا عاود حكمتها هكذاك وحطيتها عندي. صح، هذه على بها حكيت عليها لانه كان تكلم عليها ما في مواقع عنديش التواصل. كاع problème. شوفي، انا جميع questions، انا ما نكذبش عليهم. انا اليوم ناكل لوبيا نضحك منها، ندير story زعما على اللوبيا. غدوه ناكل موسو فرشيطه تلف لي، انا ماشي موالف بزاف، ندير لهم كيف كيف. يا اختي شوفي، عباك l'abonné تاع دوكا، الناس اللي تتبعك يحس بالانسان الصادق واللي يكذب عليك. خاطش نعرفوهم بزاف اللي تلقاها عايشه معيشة لا لا، يشوف المؤمنين غير تلحق ال story، voilà هذا وين كنت. مروان، سقسيتوني كاع. اللي حابين نهضروا. لا، وانا وليت نشوف كسرها هذه، عبالك في جنازه يا جدك. attends ندير فيلتر، الله يرحمه بوعلام، الله يرحمه. راح الفيلتر نعاود. راني غلط. Non، c'est devenu، non non، دوك انا نضحكوا mais c'est devenu dangereux سما vendre هذيك la vie زعما tout le temps شابين tout le temps، non، faut montrer la vraie vie. vrai algérien كش عاملين خو، تنوض عندك العمش، عندك مدوخ، تنوض حاب تضارب، c'est la vérité. مروان، انا هذاك واش هاد النقطة اللي تهضر عليها حابة نسقسيك عليها. واش رايك في les réseaux sociaux دوكا؟ واش راهو يصرى؟ صراحة يعني نظن دوكا بداو يتصرفوا، بداو يخرجوا قوانين et tout منا، ça fait plaisir. Non، دوك دقيقة، قلت لك قبل ما نلحقوا. لا، عندك واش كي حابة تقولي، الشيء اللي يصرى ça nous fait pas honneur، ماشي مليح واش صاري في مواقع التواصل الاجتماعي، parce que كي تعاودي تراجعي نفسك ولا نعاودوا نراجعوا نفوسنا، l'Algérien c'est pas ça. l'Algérien انسان حرمي، l'Algérien انسان غيور، l'Algérien انسان رجله. شغل انا نشوفوا بلي هاد كاين واحد العفايس راهم يستصغروا في الرجله، راهم يحبوا يرجعونا شغل زعما بزاف open. حنا عمرنا ما كنا open بزاف اختي العزيزه، فهمتيني؟ حنا بالك on peut montrer qu'on est cool، نقصروا mais sans dépasser les limites، parce que تحب ولا تكره on est algérien، راك جزائري والجزائر عندها تاريخ، فهمتيني؟ والجزائر جابوها رجال، voilà vérité. و phénomène à la mode مروان. ها. phénomène à la mode. اللي هو زعما oui زعما voilà يا mon mari يا رواح منا، من بعد شكون؟ ومن بعد يطلقوا، ومن بعد يورونا بلي يطلقوا، ومن بعد يورونا la bagarre، alors que ce genre de truc، يعني كل واحد يوري حياته كيما يحب، oui، mais on aimerait bien que ما ندخلوش في les détails، ومن بعد quand y a une déception كاين ناس واحد اخرين. c'est vrai. فهمتيني؟ alors مليح واحد. لا لا، et ça fait rêver les مساكن des jeunes filles. والله يا بلي c'est une vie de rêve. انا شخصيا tellement نحب يما، انا عندي غير يما. ربي يحفظها. انا عندي غير يما. انسانه رائعه. الله يسلمك، شكرا. انا من ذاك نحب نوري روحي مع يما، ماشي زعما نوري باش نوري، non، نحب نوري للناس انه il faut avoir une complicité مع يماك، يعني تكون في و surtout نحب نقول لهم اول حاجة اتهلا في يماك وفي داركم، واللي ما عندوش يماه ربي يرحمها، فهمتي؟ معناتها surtout انا la maman نحب نوري la relation، نوري انه الجزائري عنده هذيك مع يماه. قبل ما تتهلا في هذوما اللي جات، اتهلا في يماك، خرجها resto شباب، اديها معاك vacances شابه. حنا تا وانا تلقاه يسامح في يماه وبرا oui في j'arrive، خلي l'addition، c'est moi. لا لا خو بيماك، والله الله، لا لا، la vérité، la vérité. دقيقة انيس، دقيقة بس. après مانيش نقول انا exemplaire، مانيش نرجع روحي زعما عندي les défauts. اني عجبك انيس. وسيله. وسيله. فارق فارق. كبرت par rapport. دار فيديو شابه مروان. بزاف. دار فيديو شابه مروان، خطر على les coachs جدد تاع les réseaux sociaux. اخويا les coachs هادو ما تمسخروش بينا، كاين les coachs وكاين هذوك ثاني تو يعرفهم شعبون. les scotch. تمسخر بيا؟ نعطيك طريقه كيفاش تشيان في 48 ساعة ولا تعلم الانجليزية فيها 10 دقائق. حصة لتفجير عضلات. سيد خرجت عضلة نائمة حاب ينوضها بسيف. مروان. راح نوريك، voilà معكم. alors لا، حنا تو انا لا تلقاه دار footing 3 ايام direct يبدل اسمه في انستغرام coach عمر. ولا fit. Direct دارهم يسميها salle fitness منا، ويبدا ينوض لك في العضلة النائمة ويعطيك، يرحم بابك، يعطيك شنو؟ تنظيم غذائي. نظام غذائي. سيد خزانته ماشي منظمه، جاي لي يعيط لي في التليفون: السلام عليكم coach عمر، نعطيك كيفاش تنظم. ما تنظم ليش؟ انا ما نحبش ناكل équilibré. مروان. انا كنت déséquilibré. les stories، دقيقة برك وزيد، les stories ديالك كي تهضر على les instagrameuses، هل كاش وحده جرأت وبعثت لك في ال privé: مروان راك معايا، راك عليا؟ مع العلم انه انا les instagrameuses en eux-mêmes انا نحترمهم. يعني خدمتهم. oui non، y a des instagrameuses اللي عندهم محتوى مليح et tout، ما لازمش نرجعوا مع بالك، خاطر كان واحد او خرج واحد ال complexe ثاني، زعما غير يقولوا instagrameuse يطاكيوها، non. كاين des gens اللي يمدوا de bons plans، كاين اللي يمدوا نصائح شابين، وكاين اللي يزيدوا عليها. يا اختي دي كاين المليح والدوني في كل حاجه، mais des تاع اللي يعيطوا لي منا كاينين، oui ما يعيطوليش. لا. لا، يبعثوا لك. انا اللي نكون معني عليها تبعت لي message: ها ها، قتلتني بالضحك وانا عليها، بردت لي قلبي، على بالي علي من راك، بصح عليك، بصح اقسم بالله راني عليك. شغل زعما قاعدة في الدار بعد زعما سبحان الله je viens de recevoir، شغل ما يقدروا غير زعما هذيك الدار. سقسيتوني كاع. كاع سقسيتوني. مين جبتي هذا؟ وهما ولا غير الساعة ما يسقسوهم شحال راهي في الدار. alors كاع سقسيتوني وين j'ai acheté هاد la veste، واحد ما سقسا. ها. jamais درتها. وشنو؟ كامل سقسيتوني. درتها، non mais نتايا tu as vendu du rêve، رحت تخطب بالزبده، درت لها كل شيء بعدها مروان. بعد هذاك اشهار سالي. بصح لا لا، مروان شوية عقل بعدا. والله غير نقول لك حاجه. voyage de noces، العمره. لا، واش دار تاع كامل سقسيتوني؟ لا لا، كامل سقسيتوني، ça m'arrive. انا دوكا زعما دوك نونطريني عند بوزيد، زعما ولا sérieusement دوك بوزيد يشوفوا بلي عنده des il a des régimes alimentaires، زعما يشوفوا un résultat منا automatiquement سيدي transformé ك، تكون 180 تولي 80، نحالك 100 ونحال منك ماروتي مدام. دوكا يقولوا لي وين l'adresse تاع بوزيد منا، automatiquement سقساوني، mais وليت نيفيتي كلمة كاع سقسيتوني. bon جماعه، السلام عليكم، هاي لك l'adresse تاع بوزيد. كاع سقسيتوني. مروان دار خطره كنا ناكلوا دجاج في شراقه، مروان كي دار ريجيم. يلا باش نروحوا فاصل. ماشي زعما شلاضه ولا كذا، directement découvre واحد مضرب في شراقه، واحد الفيرما يطيب الدجاج. يقتلها sur place، يطيبها. abonnement تما، يقتلها، يذبحها. شوي بالك مروان بعد سقسيتوني كاع كليت الدجاج. نوريك عفسه، انا نحب نمد les plans surtout عفايس بسيطه. دوكا الدجاج الدجاج يطيب على الجمر، ماشي غالي، تقدر تجيب. ماشي غالي، صح. خويا العزيز، هاي لك l'adresse، مرحبا. هذه هي. يلا شكرا، يلا مشاهدينا فاصل وسنعود.